قف قف دقيقة واسأل نفسك إن كنت تحيا الحقيقة. اسألها عن الطريق ولا تعبأ بالطريقة. اسألها كم خسرت حين حلم قديم انطفى. اسألها ما كسبت حين حلم جديد بدا. اسألها عن معنى ذلك فأنت حمال كل ذلك. قف قف وفيك تعرى، فلا محاكم في الجسد فيك ولا فيك زنازين عورة، ولا الحب فيك مجرم خطير، ولا فيك اعتقال للضمير، بل فيك براكين ثورة. فيك طفل صغير ينادي عش حرا يا ابن آدم، فابن آدم يولد حرا. قف وفي الروح غص، لامسها وحس ومنها ارتشف. تأمل ولبشاعة ما سوف تراه تحمل، ولتشويهات العمر جمل. ثم قم وصلي، صلي في محراب حياتك، صلي لإله يسكن ذرات ذاتك. صلي ثم واصل، لا تكن فاصل، لا تعبر هذه الدنيا وأنت تحصيل حاصل. فهي طريق، تلك الطريق، نفس وضيق، زفير يمتص شهيق، هدوء يراقص حريق. هي نار ونور، هي خصب وبور، وإصرار يجر فتور، لحلم يناديك من خلف سور. هي فرح في خمارة الحزن يسكر، هي حرية للحظات العجز تشكر، هي أمل في بئر اليأس يحفر، هي إيمان بكل الديانات يكفر، هي التأرجح بين الطيران والغرق، هي شفق يصلي غروبا في حزني غسق، هي الخشوع للوجود في المفترق، واعتناق دين قلب خفق. طريقك إليك لا معنى فيها أن تخاف، طريقك إليك هي طريق الاكتشاف، طريق الحياة فيها ارتشاف، هي الغوص في العمق للجلوس على الضفاف. طريقك إليك هي تجلي، وبالصبر تحلي، وعن الشر تخلي، هي التلاشي في الجزء وتوحد الكل. طريقك إليك هي تشرد وتعربد وتجرد وتفرد. طريقك إليك هي طريق تمرد، فيا أنت وأنت وأنت وأنت، هيا تمرد وفي الروح تعربد وفي الذات تشرد، ومنهم تجرد وعنهم تفرد. تمرد تمرد تمرد، طر فيك وغرد. طر فيك وغرد، فأنت الطريق، وأنت حر فقط عندما تسلك تلك الطريق. Peace. Shushen. Shushen.